لا ما خصناش نديروا الجهازات اللي كتمشي للسكن المتفرق غيكون ديال ديامتر. دونك خصنا كنديروا التزويد ديال هذا القطر الحضاري ومنه نقدروا نزودوا هذه المناطق هذه. اذا كنتسناو دابا تفاجئنا بان راه انا بالنسبه لي راه ديك 300 هكتار اللي اكوردي دابا اش غادي تدمج المشروع ديال هذوك الناس. مع الاسف ما دارش. خصنا حنا كنكتب غادي نشوفوا الحلول دابا باش ناخذوا الاحتياطات نزودوا هاد الناس بما صالح الشرب بلا ما نمشيوها بلا ما ناخذوا هذا الخطوه. كاين غير دابا كاين الجواب اللي بالنسبه لي فوسيتيك المطمورات اللي بغينا نقولوا ولا الحفر الصحيه. كل مواطن اللي عنده حفره صحيه ويؤدي الاتوه ديال التطهير حنا غنجربوها. الا غيؤدي اتوات التطهير اللي غتجي لهم فونكسيون دو لا كونسوماسيون حنا غنجربوهم والشاحنه ديالنا نقدروا نقيوهم دوريا الا كانوا قلال. ولكن الا السيد ما عندوش الماء الصالح للشرب ما مشتركش في الشبكه وعنده مطموره عندنا واحد المسطره داخليه لان السيد يجي يخلص لنا نمشيو نخملوا ليه المطموره ديالو. بالنسبه لاسمو عمر الخزان ديال اسمو عمر حنا غير مبرمج حاليا ما عندناش. ولكن الى دار المجلس ملتمس نمشي الاداره العامه نظرا للتوسع ديال الحي ديال اسمو عمر ديال هذا يقدر يدار خزان ويدار محطه نقدروا نزودوه كاع انطلاقا من بحريش. بغض النظر على هذه التجهيزات اللي كاينه عندنا ناخذوا الماء ديال بحريش ونزودوا اسمو عمر ونطلقوا القناه اللي جايه من تما بالستاسيون ديال الضغط. ماشي مشكل يريد يبدا الملتمس في المجلس. ولكن دابا اللي ما بغيناش نديرو حنا يجينا الصيف راه جينا بمتيقنين بان غندوزو الصيف ديالنا مزيان. وهذه كنا داك النهار الصيف في رمضان باش ما كاينش الماء كنقول الماء ما كنقولوش ماشي الاستهلاك اللي كاين تنقولوا التصرفات كاينه. جبنا شركه اللي تتبحث على التصرفات بقات معنا 4 شهور لقات تصرفات في قنوات لقات ولكن لا خدموا لقاو الاخر ولكن داز لنا داك الصيف. اذا كاين الاستهلاك الكثير وخصنا نعرفوا بان في مزورنا حنا يوميا في مزور راه ما كاينش شي مدينه ما عمرش شي مدينه اللي التيوات ديال الماء كيكونوا في شارع الدار البيضاء كلشي كيسكن الشارع. كتشوفوا لي زونغرومي ديال شارع الدار البيضاء تشقوا علاش كل واحد شاد التيو في الصيف هذا حالوس داير التيو تهضر معاه يقول لك واش كتخلصوا عليا جارو ما عندوش الماء فايت مصارعه ولا في شي قنفر واحد فايض تما راه خص التوعيه عاوتاني. راه ماشي جبنا داك الماء راه عندنا براج غادي القضاء راه عندنا مجهودات كنديرهم ولكن كتلقى واحد الكميه كبيره ديال الماء كتضيع غير في الاستهلاك. ولا نوض في مزون هي مسقي الشارع لا والو ولا حتى حاجه كلشي غادي يكون عنده الماء. كنتمناو انه يكون عنده شويه ديال هذا يعني فيها شويه ديال سميتو حيت داكشي اللي كنا كنقولوا للمواطنين شهر رمضان راه كاين لجنه راه غادي تجي وكتقول لنا 3 شهور وهي غير شهرين من رمضان لهنا 3 شهور. اللجنه بقات هنا ديال المقاوله اللي كانت جات باش تشوف واش كاين اللي فويت ولا ما كاينش واش كاين شي فويت 3 شهور بقات هنا وهي غير شهرين من رمضان لهنا غير شهرين باقي 3 شهور غير شهرين هنا فين السيد مدير السيد مدير حنا ما كنكذبوش قلت لك تفاجئنا تنقولوا الواقع. حنا الصيف اللي فات كنا دوزناه مزيان هذا الصيف زدنا قنوات جداد وبدلنا وهذه جانا طلب كبير وكاين الوفود الا بغينا القدر ديال العمال في الخارج تنتوما كتقروا به بان كاين هذا العام راه كنمشيو للسطور كتمشي للقهوه ما تلقاش كان مرحبا بهم جاوا لبلادهم. دابا حنا تفاجئنا عندنا حلول اخرى كنا لو كان وجدنا دوك الحلول اللي عندنا راه كانت موجوده ولكن ما نقدروش. جينا حتى الاواخر ديال رمضان حصلنا وحنا شكينا انا شخصيا شكيت بان كاين تصرفات وجبنا الفرقه ديال بعض التصرفات اللي كنباتوا هنا لقينا بعض التصرفات ولكن ماشي هما اللي غادي يضيعوا لنا داك الصافي. وتنقروا بالواقع اشنو كاين وقلنا بان ملي قلت لك 3 شهور يلاه مشاو جاونا في النص ديال رمضان ما كنتوش وماشي مشكل ديال التصرف ماشي تصرف كيفاش لا كاين تصرف كاين التصرفات نعطيك بالارقام ولكن ماشي هما اللي غيأثروا بداك الاثر داك الخصاص الحاد اللي كان هذوك التصرفات ما يمكنش. حنا كنقولوا الواقع كما هي ماشي نقول لك التصرفات هما اللي داروا. كاين عندنا خلل كاين داك الصبي بالمجهز غير كافي لاننا وسعنا في الشبكه ديال
المصالح والشهور، وعدد المشتركين الا مشينا للارقام ها هو السي عمر معايا كنا 7000 ولينا دابا 10000 زاد عندنا مدينه 3000 مشترك، راه ما كايناش فيها جديد، ما كايناش دير فيها 1200. اذا عدد المشتركين عندنا زادوا، اذا هذاك المأخذ اللي كاين حدا المقهى ديال السيد الرئيس ليه ما بقاش كافي. حنا برمجنا باش نكبروه باش يولي 300 ملم عوض 200 ملم، ودرنا مأخذ اضافي المياه والغابات ها هو موجود، غادي نربطوه بالحوض المسقي باقي كتعرف التأهيل ما عندهاش بلد اللي غادي تدخل هي بالميزانيه ديالها، والميزانيه كنخليوها متقاربه مع السنوات الماضيه، وهذا الشيء ما كاين في نص الميزانيه. كنا هاد النهار علاش تنزل هاد النهار عاد وسعنا لانه كنا كنتسناو باش تجي تيبيا وصدقاتنا الشرعه ما كاينش خدمه، كنا عاملين واحد باش تجي تيبيا هاد النهار وما كاينش وما جاتش الشيء. المحل اللي فيه 30 متر، وكاين واحد المحل هي قهوه اللي فيها 48 متر وفيها 301 متر، يعني هذه القهوه هذا اللي غيدير المارشي ديال القهوه راه غادي يستغل الفضاء، ذاك السطح غيستغلوا كامل فيه 301 متر. وبالنسبه للثمن اللي دارت اللجنه هو ثمن جزافي، بالنسبه لهذه المحلات المتساويه هو 15 مليون، بالنسبه لهذا المحل ديال 30 متر مربع هو 20 مليون، بالنسبه للمقهى دارت 40 مليون، يعني هذا الثمن جزافي. بالنسبه للثمن التقديري والحد الادنى للكراء الشهري هو 1000 درهم، 1000 درهم بالنسبه لهذه المحلات، و1500 درهم بالنسبه للمقهى. اذا الا ما كاينش شي مداخلات تفضل السي. انا شخصيا تنعترض على هذه الاثمنه الجزافيه. علاش؟ لان انا حسبت هذه الاثمنه الجزافيه قال لك كاين هنا 130 135 مليون. شي قصه المهم السيد الرئيس ربما المجلس توجه العام لان جدول الاعمال تيديروا الكتب. ثانيا انه كاين لجان اللي صارت تفتحوا. انا تنقول بالنسبه لي انا شخصيا تنعبر عن الراي ديالي، انا تنعترض على هذه الاثمان الجزافيه. اولا الاعتبارات السياسيه التاليه، انه هذا الموحد تابع للمجلس البلدي، المجلس البلدي يمثل كافه شرائح الساكنه، لذلك انه الى وضعنا هذه الاثمنه الجزافيه مثلا 15 مليون 20 مليون 40 مليون، بمعنى ان واحد الشريحه عريضه من الساكنه غتخرم ما غتشاركش لان ما عندهاش هاد 15 مليون، لان هاد 15 مليون غير يخلصها جزافي، زائد انه خصو باش يدير زائد انه الوجبه الكنائيه غيخلصها لان غيخدم فيه، ولكن 15 مليون ولا 20 ولا 40 مليون يخلصها جزافي يحطها في الصندوق البلديه، على اساس انه ربما المنطق تاع المجلس انه باش يوفر هذا المبلغ. انا تنشوف انه المجلس المقترح ديالي انه هذا الثمن الجزافي تنشوفوا انه اشحاف في حق الساكنه، باعتبار انه تنقولوا ودي راه ما خصناش يكونوا هاد الباع اللي كتشوفي ما خص يكونوا هادي ما خص يكونوا هادي، على اساس انه باش توفر له واحد الباب يشارك حتى هو ربما يستافد من الحانوت ويشغل ولده ولا يشغل هو ولا يشغل الناس معاه، باعتبار انه السياسه التنمويه المحليه انطلاقا من السياسه التنمويه المحليه انه هاد المواحد هادو غيبقاو يدخلوا المداخل القاره البلديه من اجل تعزيز المداخل البلديه ولا الوعاء المالي للبلديه. ثانيا ولكن لا ننسى انه 135 مليون غيتخرم منها مجموعه من الساكنه، بمعنى ان الطبقه الصغيره والمتوسطه واكثر من المتوسطه ستحرم من المشاركه في هذه العمليه السمساره. ثانيا انه الاغلبيه الساكنه، بما انني تتكلم على نفسي كنمثلوا الساكنه اللي مثلناهم بالتسويت عطونا الاصوات، لذلك انا تطرح انه ما خصوش يكون هذا المبلغ الجزافي، باعتبار انه البلديه
تدبير للملك العمومي. هذا الملك العمومي يجوز لأي كان كيفما كان كمواطن أن يشارك في هذا المحل، إلى أنه مثلا إلى كرينا هذا المحل أكثر من 100 بالنسبة للمداخيل ربما غتكون مفيدة للبلدية. تصور أنت مثلا بأن هذه الفلوس 135 مليون إلا دخلنا عليها غدا غتبرمج دابا في هذه الميزانية 2000 غتبرمج في الميزانية المقبلة 2014 ليس الا ما عندهاش استمراريه. بينما المداخيل هاد 100 ولا 200 ولا 300 باش غيكري غتبقى مداخيل قاره مستمره سنويا. لذلك انه سميتو الراي ديالي الشخصي سميتو تنعبر عليه، انا ضد هذه الاثمنه الجزافيه باعتباره يقصي فئه عريضه من الساكنه ما غتشاركش، غيشاركوا غير واحد النخبه اللي عندهم فلوس مثلا قاد يخلص 15 مليون. اللي ما قادش يخلص 15 مليون جزافي ما خصوش يشارك. والسلام عليكم. هذا موقف ماشي موقف ديالي الاخوان. ندبروا نديروا للتدبير احسن تدبير والسياسه ديالها جهه. اذا هذا هو المبدا العام باش نتعامل مزيان. حنا وصلنا لنا الاثمنه الجزافيه ما كايناش. كيفاش كنظنوا وفيما يخص اخواننا عارفين بالنسبه لقانون الصفقات الحقوقيه، واش كنظنوا انه عمليه الكراء بالنسبه للبلديه ما هو احسن؟ يعني بالنسبه نفكروا بعقليه تجاريه ونفكروا بعقليه مصلحه البلديه. المصلحه البلديه اولا كتاجر، الواحد التاجر واش يخلص 15 مليون ويخلص 1500 درهم الكراء، ولا ما يخلص والو ويخلص مع الدرهم ديال الكراء. بالنسبه للتاجر اللي كيفكر شويه كيدير عمليه حسابيه يخلص 15 مليون مع 1500 درهم احسن ما يخلص 4000 درهم مع والو. ثانيا فيما يخص هذه الطبقه هذه اللي ممكن تستفد، هذه الطبقه هذه اللي ممكن تستفد يعني احنا الا كنا كنستهدفوا الشخص اللي غادي يكون في هذا المحل هذا. يعني عندنا واحد عنده 7 محلات كنستهدفوا على الاقل 7 مناصب. يعني على الاقل تستهدفوا فعلا لو القوانين ديالو ربما اكثر يعني غادي يوصلوا 10 مناصب. الا كنا كنستهدفوا هذه المناصب هذو اللي غادي يخدموا هنا راه غادي يخدموا بوجوه من الاوجه. يعني الا دار هذا خلص 15 مليون راه الا خلصها هو غادي يخلصها على ولده، الا خلصها واحد غادي يخلصها على ولده، غادي يخلصها على ولده هو اللي غادي يكون يعني غادي يكون في ديك المحل هذا انه استفد. ثانيا البلديه ملي تكون كتستخلص غير 1000 درهم يعني تجي قليله على الواحد ديالو 1000 درهم. وحنا كنعرفوا الجميع الوضعيه ديال المركب التجاري ديال السوق اليومي انه ب 60 درهم البلدي ديال الامزوران كاين اللي ما خلصش من 85، كاين اللي ما خلصش من 86، كاين اللي وصل 4 مليون، كاين اللي وصل 5 مليون ب 60 درهم. وما بالك توصل مع المواطن اللي يكون كيخلص 4000 درهم البلدي، لانه غالبا فكرنا المنافسه ديال هاد المحلات هادو غادي توصل لاثمنه كبيره بزاف. والاثمنه كبيره بزاف غادي نعرفوا شنو غادي يدير، غادي يدير بعد المنتج الاولي. ثانيا عندنا خير دليل على ذلك وخير مثال واللي الاخوان كيعرفوا كل شيء هو امثله، هو ديال السوق، هو ديال الدكاكين المتواجده في في جزيره الهدى. اثمنه تقديريه اللي دارت البلديه والاثمنه اللي كداو بها بلا ما نذكروها لكم ما عرفتش عارفين.